ابو صقر، عدنان درجال. إيه؟ احنا عارفين ان عدنان درجال في سنة 90 اثناء الغزو العراقي إيه؟ على دولة الكويت الحبيبة، يا لأمر بسرقه كؤوس الكويت وبطولات الكويت كما يدار. نعم. وسرقهم، ولكن الى الان نشوف علاقتك جدا جيدة معه ومتميزه. صحيح. شلون ابو صقر؟ شوف، شنو باق؟ كؤوس. كؤوس. إيه؟ زين. كؤوس زين. شوف، هذا الكلام انا شخصيا سالته، وسالت الله يرحمه احمد راضي. احمد راضي الله يرحمه شرى سيارة كاش من محمد ابراهيم. محمد ابراهيم حي يرزق. هذا الكلام اللي قاله لي محمد خليل، دكتور محمد خليل، ومحمد خليل محل ثقة الصراحة يعني. عدنان درجال شافوه انه يسرق كؤوس نادي القادسية او.